يا ممتحنة امتحنك الله الذي خلقك قبل أن يخلقك فوجدك لما امتحنك صابرا وزعمنا أن لك أولياء مصدقون وصابرون لكل ما أتانا به أبوك صلى الله عليه وآله وأتى به وسيوه فإنا نسألك إن كنا صدقناك إلا ألحقتنا بتصديقنا لهما لنبشر أنفسنا وأنا قد سهرنا بولايتك. السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك يا بنت نبي الله، السلام عليك يا بنت حبيب الله، السلام عليك يا بنت خليل الله، السلام عليك يا بنت سفي الله، السلام عليك يا بنت أمين الله، السلام عليك يا بنت خير خلق الله، السلام عليك يا بنت أفضل أنبياء الله ورسله وملائكته، السلام عليك يا بنت خير البرية، السلام عليك يا سيدة نساء العالمين من الأولين والآخرين، السلام عليك يا زوجة ولي الله وخير الخلق بعد رسول الله، السلام عليك يا أم الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، السلام عليك أيتها الصديقة الشهيدة، السلام عليك أيتها الرذية المرذية، السلام عليك أيتها الفاضلة الزكية، السلام عليك أيتها الهوراء والإنسية، السلام عليك أيتها التقية النقية، السلام عليك أيتها المحدثة العليمة، السلام عليك أيتها المظلومة المغصوبة، السلام عليك
أيتها المرتدة المقهورة السلام عليك يا فاطمة بنت رسول الله ورحمة الله وبركاته صلى الله عليك وعلى روحك وبدنك أشهد أنك مضيت على بينة من ربك وأن من سرك فقد سر رسول الله صلى الله عليه وآله هر که تو رو خوشحال کنه رسول خدا رو خوشحال کرده و من جفا که فقط جفا رسول الله صلی الله علیه و آله هر که به تو جفا کنه به رسول خدا جفا کرده و من آذاک فقط آذا رسول الله صلی الله علیه و آله هر که تو رو اذیت کنه رسول خدا رو اذیت کرده و من وصلک فقد وصل رسول الله صلی الله علیه و آله هر که با تو پیوند کنه به تو وصل بشه به رسول خدا پیوسته و من قطع که فقد قطع رسول الله صلی الله علیه و آله هر که از تو ببره از رسول خدا بریده فاطمه جانم لعنک بضعت من آخه تو پاره تن پیغمبر خدای و روح الذی بین جنبی تو روح ما بین دو پهلوی رسول خدای کما قال صلی الله علیه و آله و شهد الله و رسوله و ملائکته انی راض عمن رضیت ساخط على من سخطت علی متبرئ ممن تبرأت منه موال لمن والیت معاد لمن عادیت مبغض لمن ابغضت محب لمن احببت کفا بالله شهیدا و حسیبا و جازیا و مثیبا